حلوين جميلين اهو. خلاص معلش انا عشان اهم حاجه عندي تسويه الايه السمكه من هنا عشان ما يبقاش فيها دم. كتر خيرك. تعالي الصوص تنزل في الميه بقى، تقلبي اللي تحت فوق ومن فوق تحت، وجنبنا بقى طبق محترم. اطلع اهو عشان اطلع ده واحط غيره كده ياخد تمليحه وطعم. اطلع بسم الله ما شاء الله بقى السمك سخن ملهلب. الديل بتاعها توم زي ما هو بقشره كده.